انطلاقه على طول تاني في نص الملعب لصالح المنتخب البرازيلي. خطير البرازيل. نيمار يلعب الكره عرضيه لكن طلع دفاع. كل المنتخب العراقي ورا مجموعه اللعيبه الاربعه بتاعت نص الملعب، وتحت منهم خمسه: علاء علي واحمد ابراهيم ومصطفى ناظم ودرغام القريشي وعلي عدنان. وفي الامام مهند عبد الرحيم اللاعب رقم 8، اللاعب الوحيد اللي بيلعب فوق الاربعه بتوع نص ملعب اللي حطتهم النهارده عبد الغني شاد. 5-4-1 بيشتغل بيها المنتخب العراقي. كده الروح العراقيه الجميله القتاليه الجميله في الضغط على لعيبه المنتخب البرازيلي. كان هذا الكلام لابد مبكرا على اساس منتخب البرازيل كان مسيطر بشكل كبير على الشق الهجومي. 12 دقيقه اولى. لعب الكره الثاني جابرييل باربوسا على طول الكره الثاني في الناحيه اليمنى، لكن استخلاص البرازيل مركزين على نيمار في الجبهه اليسرى. قطع الكره ثاني جميله ممتازه، عليه دور كبير قوي علاء علي النهارده. علاء علي يا ولد، علاء عدى فاول بقى. انذار يا حكم بقى، انذار بقى يا حكم اخيرا، انذار. هو ده الكلام. البرازيل اللي اكيد كل الدنيا عارفاها طبعا. شوف هنا السيميليشن، عمل سيميليشن جميل هنا. شوف ضحك على الحكم وخد منه خطأ، مفيش تاتش خالص. ده الانذار الحقيقي. البرازيل والعراق تمشي على طول الكرة أمامية. أحمد إبراهيم يدي في الثلث ساعة الأول. منتخب العراق راس براس، ند بند، قوة بقوة. وادي صفرات استهجان على طول. علاء علي النجم اللي بيلعب النهارده على نيمار اللي كان مصاب. ادي نيمار. سعد عبد الامير. ادي علاء علي لطش نيمار لطشه ثاني الى باربوسا. نيمار مزعج جدا جدا. نيمار لاعب نادي الزفره الاماراتي وعجمان واربين من قبل. لاعب احمد ابراهيم. وادي نيمار يطلع من قبل علاء علي. خلي بالك علاء علي. درغام والعرضيه البرازيل ويطلع دفاع والدربكه على طول. الكره الثانيه في نص الملعب. مره ثانيه الكره في اليسار. نيمار فاول. علاء علي يخسر على الانصاف. هو الحكم بيدور عليها دي. وادي نيمار المره دي فاول على علاء علي. وقع لوحده هنا. وادي علاء علي. لعيبه نص الملعب تساعد علاء علي لان بدا مع نيمار، موقف نيمار يعني لحد الان 37 دقيقه. علاء علي موقف نيمار. الجبهه اليسرى الخطيره بالنسبه للمنتخب البرازيلي حصل فيهم على احسن. اغوستو ريناتو على طول عرضيه في خطا ثاني على البرازيلي. محدش عاجبه الحكم ابدا. جابرييل جيسوس. وادي علاء علي. حكم قريب جدا زاويه رؤيه تؤهله. روسو سانتوس. خطيره الكره اماميه. منتخبات العالم في هذه الاولمبياد المنتخب البرازيلي فيليب اندرسون. اجمل التحيات ان شاء الله. ملتقانا مع مطلع الشوط الثاني من هذه المباراه الجميله. البرازيل امام العراق. لاعب لاتسيو على طول اماميه الثاني. نيمار لكن عجبني جدا لعيبه المنتخب العراقي. وقفوا نيمار تماما، يعني الانتاج بتاعه مش موجود. كره ثاني عاليه على علي، واحد من نجوم الشوط الاول واللاعيبه اللي حصلت ايضا على انذار. انما واقف في الجبهه بتاعت نيمار. هي اخطر جبهات المنتخب البرازيلي طبعا لقيمته وقامته الكبيره مع السيلي. فايفرتون يلعب الكره على طول اماميه. علاء علي. خلي بالك علاء يا ولد العيب. من على طول من امام نيمار. دايما نيمار وعلاء علي حارس مرمى العراق. نيمار علاء علي ونيمار. علاء علي ونيمار. رمي التماس على طول من يسار دوغلاس سانتوس. نيمار علاء علي ونيمار على طول. مجرد ما تقول نيمار تقول علاء علي. مجرد ما تجيب اسم نيمار تجيب على طول علاء علي. على طول في المنتخب العراقي. تلقى العراق. ايوه كده ممكن. يلا روح بقى. زيد 4 ضد 2. ممتاز. علاء علي واحد يا ولد يا نجم. عدي على نجم يا ولد. ثقة يا ولد. فاول انذار يا حكم.
داش حاجه الحكم. مشكله. ادي الكرات العرضيه الخطيره منتهى الخطوره، انما علاء علي عامل مباراه العمر مع نيمار. عامل مباراه العمر مع نيمار، واحد من افضل لعيبه العالم، واحد من اجمل واجمل وافضل لعيبه العالم. ادي علاء علي لاعب اللي بذل مجهود كبير جدا مع نيمار. افضل انديه في مستوى على مستوى العالم بالنسبه للاعيبه البرازيليين. علاء علي واحد من نجوم اللقاء. السلام عليك يا علاء. ادي انذار بقى يا راجل، اشمعنى الانذارات العراقي؟ النهارده الاداء العراقي اداء فيه رجوله وفي فكر عالي وفي تكتكس عالي وفي انطلاقات. انذار لدوجلاس. ادي العرقله هي والتعمد موجود، رافع الكوره او رافع رجله بعد الكوره. علاء علي ممتاز، واحد من نجوم المنتخب العراقي النهارده. معلم يا علي، معلم يا علاء يا علي. وقفت لنا نيمار وكمان رقصت لنا دوجلاس. وقفت لنا نيمار ورقصت لنا دوجلاس يا ولد. كرة تاني، ربع ساعة على منتهى الخطورة في المباراة. ربع ساعة بتاع المباراة. علاء علي، علاء علي، علاء علي، علاء نيمار، رقص نيمار، وقف دوجلاس ووقف نيمار، وتمشي كرة تانية عراقية رجولية وركلة مرمى للمنتخب العراقي. ارفع راسك على المنتخب العراقي. روعة. بص على علي، بص نيمار، كتف فاول، كتف فاول، كتف فاول يا حكم، لكن على طول التغطية موجود. قمة لقاء البرازيل والعراق. تمشي على طول الكرة الثانية أمامية. استلام. يا سلام عليك يا علاء يا علي. علاء نيمار، وقف دلعه كمان، العب سلم واستلم. ايه الروعة دي؟ ايه الروعة دي؟ اتنينات وثلاثات عراقية ولا في الأحلام. وقف نيمار وعمل السندة وعمل الاسيست وعمل هاتو. خد نيمار، مش ليلتك يا حبيبي، مش يومك يا حبيبي. حط لك علاء علي. العراق لعيبة رجال. في اليمين دي الثالثة أمامية خطيرة خطيرة، لكن يطلع على علي وفي فاول لصالح المنتخب العراقي. رائع الحكم، رائع الحكم، لكن نيمار زعلان. نيمار زعلان، مفيش مشكلة، نيمار يزعل ما يزعلش، المهم المنتخب العراقي ما يدخلش في مرمى هدف. ادي علاء علي. والله مباراة تاريخية ليك يا ولد يا علاء، مباراة تاريخية ليك يا ولد يا علاء. تحط الكورة دي وتحط الشريط ده للتاريخ لأولادك ولأبنائك ولأصدقائك ولأحفادك ولأقاربك والكل القاربين ليك يا علاء يا علي. الحقيقة تقال واحد من النجوم الكبار اللي وقفوا خطورة النجم الكبير جدا نيمار. دوجلاس سانتوس واحد من اللي علاء علي رقصهم، وايضا اللاعب نيمار واحد من اللعيبه اللي علاء علي وقفهم. اداء كبير جدا في هذا المساء. ارفع راسك ايها العراقي.